السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب كيف حالكم؟ لاباس عليكم بخير. دونك نبداو على بركة الله لا كوريكسيون ديال لي زيكزارسيس ديال لونيفير بلوس او لونيفير ديال لا لوسون الثالث اللي هو لو فوليوم اي الحجم. الدرس الثالث من مادة الفيزياء والكيمياء اولى اعدادي. وقبل ما نبداو لا كوريكسيون ما تنساوش تشتركوا في القناة، ديروا واحد الابوني وتخليو واحد الكومونتير واحد التعليق دعموا به القناة ديالكم. وما تنساوش ديروا جيم الى عجبكم الفيديو، وانا متاكد غادي يعجبكم ان شاء الله. ونبداو على بركه الله. لا لوسون لو فوليوم يعني الحجم. Donc texte A3 on appelle l'espace occupé par un corps. Donc l'espace occupé par un corps كيتسمى فوليوم، يعني المكان او الفضاء المحجوز بواحد الجسم كيتسمى حجم. L'unité légale de volume est الوحدة ديال قياس الحجم. ما هي وحدة قياس الحجم؟ هي المتر كوب. إذن هي المتر كوب. إذن الإجابة صحيحة. Dans le système dont le symbole est، شنو لو سيمبول ديالها؟ هو M exposant 3، M أس 3 كنسميوه المتر كوب. Dans la vie courante في الحياة اليومية on utilise souvent le litre comme unité de. في الحياة اليومية ديالنا قالك نستعمل الليتر. حنا ما كنقولوش، ما كنبغيو نمشيو عند الحانوت كنقول له عطيني 5 متر كوب ديال الحليب ولا 2 متر كوب ديال الحليب، اش كنستعمل؟ ولا عطيني لتر ديال الحليب ولا عطيني لتر ديال الزيت. دونك كنستعملو الليتر، ليطرو، كنستعملوش المتر كوب. هاد الليتر هذا واش كيقيس، واش هو لونيتي ديال الفوليوم كيما المتر كوب؟ لا. دونك هذا لونيتي دو كوا؟ لونيتي دو لا كاباسيتي، يعني ديال السعة، لأننا عندنا السعة وعندنا الحجم. On mesure souvent le volume avec une، باش كنقيسو الحجم ديال واحد السائل معين، باش كنقيسو الحجم ديالو كنقيسو الحجم ديالو par une éprouvette، يعني كنقيسوها باستعمال l'éprouvette. Très bien. Connaître les unités. Connaître les unités أي تعرف الوحدات. Compléter. Un pot a une capacité de 100 litres. Ou donc هنا بغا يقول لنا 100 لتر شحال غتولي اون لتر. دونك هنا خصنا نكونوا عارفين وحافظين الجدول ديال التحويل. شنو هو الجدول ديال التحويل؟ اللي هو على هذا الشكل. عندنا الليتر، عفوا عندنا الليتر. شنو عندنا من بعد الليتر؟ عندنا ديسي لتر، ومن بعد ديسي لتر عندنا سنتي لتر، ومن بعد سنتي لتر عندنا الميلي لتر، وهنا عندنا ديكا لتر، الهكتو لتر، ومن بعد الهكتو لتر مكاين والو. دونك حنا شحال عندنا 100 سنتيلتر. دونك زيرو هنا، زيرو هنا، شحال كتساوي من لتر؟ دونك هي ان لتر. و إلا بغينا نحولها بالسنتيمتر كوب، دونك هنا نفس الشيء خصنا نكونو حافظين الجدول اللي فيه العلاقة ما بين الوحدات ديال لا كاباسيتي اللي هما هادو والوحدات ديال الحجم. سي كلير؟ دونك هادشي خصو يكون عندنا محفوظ. دونك في الخانة ديال ديسيمتر كوب عندنا أول كاز فيها، عندنا فيها ثلاثة لي كاز، الكاز الأولى، الكاز الثانية، الكاز الثالثة. الكاز الأولى كاينة الليتر، دونك السنتيمتر كاينة الديسيمتر، السنتيلتر، الميلي لتر. دونك حنا عندنا 100 سنتيلتر. دونك سنتيلتر شحال كتساوي من سنتيمتر كوب؟ دونك سنتيمتر كوب هو هذا،
Donc, on a le 1, donc c'est 0. Donc, 100 millilitres est égal à 1000. Donc, on écrase le morceau donc, est égal à 1000 centilitres. لأن الخانة ديال السنتيلتر هي الوحدة ديالها هي هادي. دونك سي 1000 سنتيلتر. دونك خصكم تعقلوا على هاد القاعدة هادي اللي هي أن 1 ديسيمتر كوب كيساوي 1 لتر. ومن هنا كنكملوا الجدول كامل. سي كلير؟ تري بيان. Ensuite, une dose contient 7 ml de médicament ou donc نفس الشيء 7 مليلتر اللي بغيت نحولها لسنتيمتر كوب. فين هو المليلتر؟ دونك المليلتر هو هذا. دونك عندي هنا 7 بغيت نحولها لسنتيمتر كوب شحال راك تساوي؟ اذا هي 7. دونك 7 و اون لتر هي شحال؟ عندي 0 هنا 0 هنا 0 هنا. دونك هي 0 عفوا 0 هنا الفاصلة هنا تسمى لي مع الفاصلة النهار. دونك الفاصلة هنا لأننا بغينا نحولها للتر. دونك سي 0,007. Très bien. هنا un réservoir contient 240 litres de carburant ou donc 240 litres إلا بغينا نحولها للمتر كوب. دونك فين كاين عندنا المتر كوب؟ هنا الخانة الأولى ديالو هي هادي. حتى هو عنده 3 الخانات. سي كلير؟ دونك شحال عندنا حنا؟ عندنا 240 لتر. 240. دونك غندير 0 هنا 4 2 240. دونك شحال تساوي المتر كوب؟ المتر كوب هذا دونك غتساوي 0,240 égale 0,240. Un rocher a un volume de 2500 décimètres cubes ou لو بغينا نحولها للمتر كوب شحال غتساوي؟ دونك هادشي غنرجعو لهنا décimètre cube المتر كوب. سي كلير؟ دونك est égal 2,5 ou en litres c'est combien؟ لاحظ ان décimètre cube هو لتر. دونك غتساوي لا ميم فالور هي 2500 litres. Très bien. Reliés par des flèches les valeurs qui se correspondent entre la colonne droite et celle de la colonne gauche. Donc عندنا 1 décimètre cube. كنعرفوا ان 1 décimètre cube كما شحال كيساوي 1 litre. سي كلير؟ دونك هادي الجواب ديالها صحيح. حنا خصنا نبداو هنا من الاول. 1 سنتيمتر كوب خصنا نعرفوا شحال كيساوي 1 سنتيمتر كوب. ميمكنش يكون بعدا 1 ديسيمتر 10 سنتيمتر كوب. عندها هادي محيدة. بقات لينا لا ميم شوز. هادي ميمكنش يكون. بقات لينا هادي وهادي. دونك هادي لا. دونك بقات لنا هادي هي اللي صحيحة. 1 décilitre. 1 décilitre est égal واش 10 سنتيمتر كوب ولا 100 سنتيمتر كوب. دونك خصنا نرجعو للطابلو ولا يكون لينا عندنا 1 décilitre. هو الديسيليتر هو هذا. دونك 1 décilitre est égal combien en centimètres cubes؟ est égal 100. دونك est égal 100 سنتيمتر كوب. بقات لنا هادي دونك تقال مع هادي. سي كلير؟ تبارك الله عليكم. La question C. Classer par ordre décroissant les volumes suivants. يعني رتب هاد الأحجام التالية تناقصيا يعني من الكبير للصغير. إذا لاحظتوا أن الوحدات عندهم هنا مختلفة. هذا بالمتر كوب، هذا باللتر، هذا بالسنتيمتر كوب، هذا. دونك كامل خصنا نحولهم للونيتي انترناسيونال ديال لو فوليوم. شنو هي اللي هي المتر كوب. خصنا نحولهم كامل لنفس الوحدة. تري بيان مزيان. دونك شحال عندنا 2 متر كوب. دونك 2 متر كوب. دونك نورمالمون خصنا نعاودو نديرو هاد الجدول.
نعاودو نطراسيوه باش يبان لينا اشنو نديرو. سي كلير. تري بيان. دونك هنا عندنا المتر، عندنا المتر كوب، من بعد المتر كوب عندنا الديسيمتر كوب، ومن بعد الديسيمتر عندنا سنتيمتر كوب. قلنا ان اللتر عندنا هنا، وهنا يكون عندنا الديسيلتر، وهنا السنتيلتر، وهنا الميلي لتر، وهنا الديكا لتر، الهكتو لتر. دونك شنو هما لي فالور اللي عندنا؟ عندنا 2 متر كوب. فوالا 2 متر كوب غتكون هنا، ها هي 2. شنو عندنا اخر؟ عندنا 100 لتر. 100 لتر هي هادي 0.01. دونك هاد 100 لتر شحال كتساوي من متر كوب؟ هي 0.1. دونك 0.1 متر كوب. عندنا 2 سنتيمتر كوب. سنتيمتر كوب هو هذا، دونك 2 هنا. دونك شحال كتساوي من متر كوب؟ دونك هي 0.0502 0.502. صفر من بعد منو 5 الأصفار عاد 2. تري بيان. 3 لتر. نجيو اللتر هو هذا، دونك 3 نديروه هنا، دونك 0 دونك سي 0.20 عاد 3. 5 سنتيلتر. سنتيلتر 5 هنا، دونك 0.001 donc 1, 2, 3, 4, 5, 25. 1, 2, 3, 4. Donc c'est 0.00005 يعني 4 0 على 5. دونك شكون هي لا فالور ديكرواسونت؟ شكون هي لا فالور الكبيرة؟ دونك هي 2. شكون هي لا فالور اللي تابعة 2؟ هي 0. هي 100. كتبوهم بهاد لي فالور هادو. دونك هي 100. لا فالور اللي تابعها هي 3 لتر. لا فالور اللي تابعها هي 5 سنتيلتر. لا ديريير فالور هي هادي اللي هي 2 سنتيمتر كوب. فوالا. لير دي فوليوم يعني قراءة الحجم. دابا نتعلمو نقراو الحجم في هاد الريسيبيون اللي هو لي بروفيد غرادوي. دونك كيما كتشوفو عندنا لي غرادياسيون، عندنا هاد لي بوتي غرادياسيون هادو، وعندنا هاد لي ديفيزيون كبار، هاد لي غران غرادياسيون هادو. سي كلير. دونك عطاني التدريج هادي جو بونس ان 200 ياك؟ نتوما عندكم في الليفر واضحة مزيان. دونك 200 وهنا 300، وقال لي يكتب الحجم. دونك هو عندنا واحد الجواب ولكن خصنا نتأكدو منو هو الصحيح. كتب الحجم، هذا في 1، هذا في 2، هذا في 3. دونك باش نعرف انا هاد الحجم في 1 اللي كاين هنا هذا، اول حاجه خصني نحدد لا سيرفاس ليبر. دونك لا سيرفاس ليبر هي هادي ياك؟ انا عرفت لا سيرفاس ليبر. من بعد لا سيرفاس ليبر كنوضع العين ديالي اوريزونطالمون، كنوضع العين ديالي هنا اوريزونطال باش نشوف ديفيزيون. كنلقى ان الحجم ديال الماء وصل لهاد لو بوين هادي. دونك انا حددت البوين مزيان. دونك خصني نعرف هاد البوين شحال كتساوي. دونك شحال عندنا من ديفيزيون؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونك عندنا 10 ديفيزيون، يعني 10 تدريجات صغيرة. شحال عندنا من بين التدريجة الكبيرة والتدريجة الصغيرة؟ عندنا 200 هنا وهنا 300. دونك 300 موان 200 هي 100. دونك غنديرو 100 ديفيزي بار 10. 100 ديفيزي بار 10 هي 10.
دونك كل تدريجة هنا، كل تدريجة صغيرة راه هي، دونك كل تدريجة من هنا لهنا، التدريجة الصغيرة هادي هي 10 الوحدة ميلي لتر. دونك كل تدريجة صغيرة هي 10 ميلي لتر. صافي. دونك إلا كانت هادي 10 ميلي لتر، دونك عندي هنا 200، وهادي 10 هي 210، وهادي 10 هي 220، وهادي 10 هي 230، وهادي 10 هي 240. دونك الفوليوم هو 240، 240 ميلي لتر. تري بيان. غنجيو لهذا، دونك لاحظتو هنا راه مختلف، هنا عندي 100 وهنا عندي 150. اول حاجه نحدد لو فوليوم، نحدد لا سيرفاس ليبر. دونك لا سيرفاس ليبر هي هادي، ثم كنوضع العين ديالي اوريزونطال مع لا سيرفاس ليبر، يعني افقيا مع المساحه الحره، وكنحدد لو بوين ديال لا سيرفاس ليبر. تري بيان. من بعد ما عرفت لا ديفيزيون، دونك لا ديفيزيون اللي فيها الماء هي هادي، دونك هادي هي النص الكبيره. دونك عندي هنا 100 وهنا 150، خصني نحسب شحال كاين بيناتهم، كاين 10. دونك 150 ناقص 100 هي 50، دونك 50 مقسوم على 10 باش الصفر مع الصفر تبقى لنا 5. دونك كل ديفيزيون صغيره فيها 5. سي كلير، كل تدريجه صغيره فيها 5. دونك هنا 105 110 115 120 125. دونك هادي 125، هادي غتكون 130. دونك هنا الحجم هو 130، ونشوف لونيتي اللي بالميلي لتر. دائما ملي تشوف الديفيزيون شوف لونيتي. الحجم الرابع او الثالث عفوا، عندنا هنا 40 وعندنا هنا 50. اذا اول حاجه غادي نحدد لا سيرفاس ليبر اللي هي هذه. من بعد ما حددت لا سيرفاس ليبر غادي نوضع العين ديالي اوريزونطال. سي كلير. اذا هذه هي لو بوين ديال لا سيرفاس ليبر، ثم نحسب شحال ديال لي ديفيزيون كاين ما بيناتهم. دونك كاينه 10 50 موان 40 هي 10. دونك 10 ديفيزي بار 10 هي، دونك كل ديفيزيون تيغال 1. 40 41 42 43 44 45 46. دونك سي 46 l'unité millilitre. Très bien. Gradué. يعني الآن حنا نعطيو تدريجات. Repérer d'un trait le niveau de 125 سنتيمتر كوب. دونك هنا خصنا نعرفو شحال فين كاينه 225 سنتيمتر كوب اون في A و 64 سنتيمتر كوب في B. دونك هذا A وهذا B. دونك 250 225. دونك هنا شحال عندنا 300 و 200. قلنا اول حاجه كنحسبوا التدريجات. اذا لاحظتوا كيركزوا على هادشي خصكم تضبطوه. اذا اول حاجه كنحسبوا التدريجات، شحال كاينه ما بين هادو؟ كاين 5. 1 2 3 4 5. هذه كنحسبوها 1 2 3 4 5. عقل عليها، كنبداو من هنا 1 2 3 4 5. الا شحال عندنا من تدريجه؟ عندنا 5 تدريجات. اذا عندنا 5 لي ديفيزيون. وكنشدو هاد الحجم هذا وكنقصو منه هذا. دونك 300 ناقص 200 هي 100. اذا كنشدو هاد الحجم هذا وكنقسموه على هاد العدد هذا اللي هو 5. دونك 100 مقسوم على 5، 100 مقسوم على 5 هي شحال؟ هي 20. اذا كل ديفيزيون فيها 20. دونك هذه لا ميثود باش كنحدد كل ديفيزيون شحال فيها. دونك هذه فيها 20 220 زائد 220 240 260 عفوا 220 240 260 280 300. اذا قيمه صحيحه. اذا هو قال لي يحدد 225، حنا قلنا هذه هي 220. اذا 225 غتكون النص ديالها. اذا هي هذه. اذا هذه هي 225 سنتيمتر كوب. وهنا قال لي يحدد 64. دونك هنا نفس الشيء، خصنا نحسب لي ديفيزيون ما بيناتهم بجوج. دونك لي ديفيزيون شحال يكونوا؟ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونك 10
دونك لي ديفيزيون 10 شحال بيناتهم 70 ناقص 60 هي 10. دونك 10 ديفيزي بار 10 سي 1. دونك كل تدريجة فيها 1. سي كلير. دونك هو قال لي 64. دونك 61 62 63 64. فوالا. دونك هذه هي 46 سنتيمتر كوب. وهكاك نكونو سالينا لي زيكزارسيس ديال لو لوسون الثالث. تبارك الله عليكم.